حبيبي ليه تغيب وتسيبني الحالي. كفايه كده صح؟ كفايه. مش يعني مش كفايه. ممكن بقى عشان نسيتك الحلقه نشربه كده. انا طبعا عارف دلوقتي قد ايه البينك كتير جدا في الفريم، لكن حلقتنا ليها علاقه بالحب، ليها علاقه بالفنان لما يحب بيتكلم عن الحب ده ازاي، بيعبر عنه ازاي. هل في تعبيره عن حبه ده هل هو مضطر يخسر جزء معين من جمهوره اللي هم مش متعودين عليه وهو بيحب، وهو بيتساب وهو بيسيب الشخص اللي بيحبه؟ دي كلها اسئله بدات اسالها لنفسي مع ظهور تو ليت. تو ليت لو حد مش عارف هو صاحب الاغنيه الشهيره حبيبي ليه اللي انتشرت الفتره الاخيره بطريقه كبيره جدا. تو ليت كان رابر عادي جدا بيعمل اغانيه على مزيكا تراب، في ميكس ما بين الراب الاولد سكول والنيو سكول اللي فيه غنى اكتر وفيه حريه اكتر في اختيار الفلو بتاع الاغنيه، وبس كان الموضوع بيخلص على كده. زي ما اتكلمنا الفيديو اللي فات، الفن تعبير عن النفس، تعبير عن الواقع، تعبير عن المكان اللي انت عايش فيه، هو في الاخر تعبير. اتفقنا او اختلفنا مع دور الفن، هو في الاخر تعبير. لكن ازاي يكون الفن تعبير ونلاقي ناس كتير جدا من الجمهور مش اوكي قوي مع فكرة ان الفنان يعبر عن نفسه وعن حبه وعن حزنه وعن ضعفه في الاغاني او الافلام او المسلسلات اللي هو بيعملها؟ شريحة كبيرة جدا من الجمهور بتحس ان هي مهددة لما الفنان اللي هي بتحبه تلاقيه اوقات ضعيف، اوقات بيحب، اوقات بيكره، اوقات بيسيب، اوقات بيتساب. وده مختلف خالص مع الفن كتعبير. لو احنا قلنا ان الفن تعبير، فبنلاقي ان الفنان اللي موجود في العصر الحالي مضطر ان هو يعبر عن نفسه لان الفن وسيله تعبير، ومضطر ان هو يفكر في الجمهور لان الجمهور ده هو المتلقي اللي بيوصل له الفن بتاعه، ومضطر يعمل ده كله بطريقه مش كرنج. الكرنج لو حاولنا نعرفه فهو الاحساس اللي بيجي لك لما بيكون في شخص قدامك بيعمل حاجه محرجه ليه فانت تتحرج له، لان انت جوه مخك حاسس ان انت عمرك ما هتعمل حاجه زي كده وتوصل نفسك لدرجه الاحراج اللي الشخص ده وصل لها، فبتحس ان انت بتكرنج. فاوكي ده شيء مفهوم والناس كلها شايفه بعض، وفي سوشيال ميديا وفي حاجات كتير جدا بتساعد في الناس تبقى جادجمنتال قوي، وبتساعد في ان الناس تدي احكام كتيره جدا على الناس اللي حواليها بما فيهم الفنانين. وسط كل الحاجات دي بيظهر لنا فنان معاصر عايش معانا في العصر الحالي وجوه مجال موسيقي مش بيسمح قوي طرق كتير في التعبير عن النفس، ورغم كده بنلاقي الفنان ده بيحاول يتكلم ويعبر عن نفسه ويحب ويتكلم عن نفسه بشفافية وبيتكلم عن نفسه ومشاعره بمنتهى الجرأة. طب يعني الفنان ده يعني جريء جدا، انا عايز اعرفه اكتر، عايز اعرف هو مين، عايز اعرف بيعمل ايه، عايز اتابعه، عايز اتفرج عليه اكتر، اتفرج عليه من قريب. لا بس هو للاسف يعني مغطي وشه ومحدش عارف اسمه والناس كلها بتحاول تعرفه ومش عارفه تعرف هو مين. اوكي، الغريب بالنسبه لي في القصه ان انا لما بدات اعرف عن تو ليت ما حسيتش اني محتاج قوي اعرف مين هو. لقيت نفسي مشغول بسؤال تاني، ان ايه اللي خلاه يلبس ماسك زي كده ويستخبى ورا ايدنتيتي معينه ويبقى مستخبي طول فتره ظهوره. الغريب بالنسبه لي في الموضوع ان انا ما استغربتش، حسيت ان ده شيء طبيعي جدا نوصل له كمجتمع او كحياه عامه، ان في فنان عشان يعبر عن نفسه ويعبر عن مشاعر بتحصل له من غير ما يواجه نقد الجمهور وتوقعات الجمهور هيحتاج يخبي نفسه. انا مش بقول ان ده السبب اللي خلى تو ليت يلبس ماسك، بس بالعكس متهيألي ده السبب اللي خلى الناس تتقبل تو ليت، لان هو دلوقتي بقى مش بني ادم، دلوقتي بقى مؤسسه، بقى ايدنتيتي، بقى حاجه، بقى ظاهره، بقى كل حاجه الا ان هو شخص تعرف تترجمه لبني ادم. فالسؤال هنا، هل الفنان لازم فعلا يستخبى ورا ايدنتيتي عشان المجتمع يتقبله ويتقبل افكاره؟ تو ليت شخصيا كان تحس ان هو مش ناوي قوي يكمل في سكه ان هو يستخبى دي. هو عمل اول كام اغنيه وهو مش ظاهر فيهم باي شكل، لكن مش بماسك او من غير ماسك، هو كان بس بيغني من غير ما يطلع، كان بيغني من غير ما يعمل ميوزك فيديوز، لحد ما في اغنيه عملها مع ليجاسي كان طالع فيه بماسك ما تحسش قوي ان هو شخص بيحاول يعمل ايدنتيتي لنفسه. الماسك ما كانش ليه لون معين، الميوزك فيديو ده نفسه لو اعتبرناه ميوزك فيديو هو ما كانش متلون، هو كان معمول عليه كاست كده ابيض في اسود، والماسك بتاع تو ليت كان شكله غريب. فدي كلها حاجات تحسسنا ان هو ما كانش شخص ناوي قوي على فكره الايدنتيتي دي.
لحد الشيفت اللي حصل في اغنيه ليالينا او الميوزك فيديو تو ليت، شكل جديد للماسك مناسب اكتر لحاله الميوزك فيديو، ومن هنا تبدا الايدنتي. فده يخلينا نسال سؤال بالنسبه لي اهم من مين هو تو ليت، هو ان ليه تو ليت اختار يعمل كده؟ هل تو ليت ادرك بدري ان هو عشان يغني عن الحب ويغني عن مشاعره محتاج ان هو يخبي نفسه عن الجمهور؟ خصوصا انه كان بادئ مع الراب، كان بادئ في وسط الراب، والسين بتاع الراب عكس اللي كان الغرض اللي معمول عشانه، هو مش مناخ حر قوي. بنلاقي على عكس اللي ممكن كلنا نتوقعه، الجمهور عنده توقعات معينة جدا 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 عن الاشخاص اللي بتغني راب دي. الجمهور عايز يشوف الناس دي قوية طول الوقت، عايز يشوفها روشة طول الوقت، عايز يشوفها على طول بتحاول تعبر عن نفسها بطريقه اكسبليسيت طول الوقت. وكل دي حاجات فعاله وكل دي حاجات مشروعه الجمهور يطلبها من الفنان بتاعه، ويكون عايز يشوف نفسه في الفنان ده، وعايز يشوف تعبير احسن من تعبيره عن نفسه، وتعبير احسن من تعبيره عن الحاجات اللي حواليه، سواء بطريقه اكسبليسيت او طريقه فجه شويه. ممكن يكون الشخص نفسه ده اللي عايش في الحياه مش هيقدر قوي ان هو يعبر بالطريقه الفجه دي، لكن خلاص في فنان قادر يتكلم على لسانه، قادر يقول الكلام اللي هو مش قادر يقوله، فخلاص انا عايز احطك في المنطقه دي وعايزك ما تتحركش منها خالص. عشان كده نلاقي رابرز زي ويجز لما حاول يخرج بره فكره الراب اللي هي الستيريوتيبيكال جدا، النمطيه جدا اللي كان محبوس فيها، ان اوكي انا روش ودورك جاي وكل الحاجات الروشه دي، فانا عايز اعمل حاجات تانية، عايز اعمل البخت، عايز اعمل حاجات تانية مختلفه. وده شيء طبيعي جدا ان الجمهور يغير على الفنان بتاعه ويحس ان هو خلاص الشخص ده بدأ يخرج عن فكرة الاستقلالية اللي هو كان فيها، وداخل على المين ستريم، داخل ان هو يبقى خلاص بوب ميوزيشن، داخل على انه خلاص يبقى مغني بوب بيغني لشريحة اكبر من الناس بمزيكا اقرب للناس العادية، الناس العادية اللي مش بتسمع راب قادرة تفهمها وقادرة تتواصل معاها ومع كلماتها. حاسس ان شيء غريب جدا تصنيف الناس العادية والناس اللي بتسمع راب ده، يعني حاسس ان الحاجتين ملهمش علاقة ببعض خالص. فدلوقتي احنا عندنا جمهور قوي جدا عايز حاجات معينه جدا في الفن اللي هو عايز يتفرج عليه، لان بالنسبه للجمهور ده وبالنسبه لناس كتير الراب مرتبط بالشارع، مرتبط بالتمرد، واي محاوله في اننا نخرج الراب من منطقه التمرد ومنطقه الشارع بيطلع لنا حاجه اقرب الى المسخ. ناس كتير جدا من الاو جيز بقى بتوع الراب كان بالنسبه لهم احمد مكي بوظ حته من الراب، لانه بقى بيحاول يبقى مين ستريم، بيحاول يبعد عن لغه الشارع، بيحاول يبعد عن التمرد بتاع الشباب اللي بتغنيه، بيحاول ياخد الراب لحته مش بالضروره هو بينتمي ليها. فدلوقتي اوكي بقى عندنا الراب ده اللي هو شيء منغلق على نفسه شويه، فبالتالي اي محاوله من اي فنان ان هو يطلع براها بيقابل نقد شديد جدا، كأن الشخص ده ملوش حق خالص ان هو يعمل اغاني مختلفه عن اللي كان بيسمعها الجمهور. ناس كتير زي مروان موسى وويجز لما بيحاولوا يعملوا اغاني مختلفه شويه عن الاغاني اللي هم كانوا بيقدموها، افتح بس الكومنتس هتلاقي انك دخلت حته غريبه جدا. امتى بقى هترجع فنان تعمل حاجات بقى طبيعيه وحاجات اللي احنا بنحبها؟ هنفضل بقى احنا قاعدين في المشاعر بقى دي كتير والحاجات دي كتير، عايزين بقى نطلع بقى للروشنه والحاجات، وعايزين راب، عايزين راب اولد سكول على حق. طب وطالما الاغاني بتاعت تو ليت نجحت جدا كده وعملت امباكت رهيب جدا على الناس، ليه ده ما يشجعش رابرز تانيين ان هم يبداوا يتكلموا عن نفسهم اكتر، يتكلموا عن تجاربهم العاطفيه اكتر، والاهم انهم يجربوا نوع مزيكا مختلف؟ بس في ناس تانية بتحاول انها تعبر عن نفسها من غير ما تلبس ماسك، زي ليجاسي اللي اتكلمنا عليه، اللي هو اصلا كان سبب من اسباب انتشار تو ليت لما عمل معاه كذا فيتشر. ليجاسي هو رابر بيظهر بوشه وبيتكلم عن حاجات مش كل الرابرز بتتكلم عنها بالطريقه دي، لان الرابرز بيتكلموا عن العلاقات، بيتكلموا عن الحب، وبيتكلموا عن كل حاجه، لكن مش بالطرق العاديه كده. انا لو بحب فانا بحب طريقه روشه جدا مختلفه عن حب تامر حسني في اغانيه، مختلفه عن حب تامر عاشور، مختلفه عن الحب اللي في اغاني البوب. فنفس التوبيك اللي هو الحب ممكن ناس كتير جدا تتكلم عليه بطرق مختلفه، وده اكيد شيء ممتع جدا وشيق جدا ان احنا نحضره وان احنا نشوفه. لكن هل كل نوع فن خلاص بقى يبقى مقتصر على ذاته جدا وما يبقاش ليه الحق ان هو يكسبلور انواع فن مختلفه؟ هل خلاص عشان انا رابر لازم اتكلم عن الحب بطريقه معينه جدا، لازم اتبسط بطريقه معينه جدا؟ وهل ده بيتنافى مع الحريه اللي المفروض مجال زي الراب يكون بيقدمها للفنانين بتوعه؟ طب لو كل ده حقيقي وان الراب شيء منغلق على نفسه، جمهوره عايز حاجات معينه جدا، جمهوره عايز يعبر عن نفسه بطرق معينه جدا، مين اللي نجح تو ليت؟
هتلاقي بقى ان معظم الناس اللي بتسمع تو ليت هي ناس في الاساس بتسمع راب. طب ما ده شيء بينجح وانتم مستعدين تسمعوه ومستعدين تنجحوه، ليه كل الرابرز المين ستريم اللي بيحاولوا يعملوا حاجه مختلفه عن اللي كانوا بيقدموها قبل كده بيقابلوا هذا النوع من الكومنتس؟ ليه اغنيه زي على فكره انت اللي مزودها ما تزودهاش تنجح جدا مع انها كانت في الاول بتقابل نقد رهيب؟ هل بس الجمهور هل بس الجمهور خايف شويه ان هو يقول ان انا حبيت اغنيه على فكره انت اللي مزودها، فبالتالي يستنى الناس تشهرها، الناس اللي مستعده تبقى كرنج، الناس اللي مستعده انها يتقال عليها دمها تقيل او مش روشه او كل الحاجات دي، يستنى الناس دي تشهر الاغنيه وبعدين يبقى بيسمعها عادي جدا؟ وده دخلنا على حاجه تانية خالص، ان الفن المفروض يكون معمول للجمهور. فدلوقتي الجمهور ده لو هو مش عارف قوي هو عايز ايه، وبيستنى الحاجات تتشهر وبعدين يعوزها، وبيستنى الحاجات تنجح وبعدين يعوزها، وبيستنى الحاجات تحصل بعد ما كان مش عايزها تحصل بعدين يحبها، يستنى تو ليت يظهر ويعبر باغاني مختلفه واغاني فيها رومانسيه جدا واغاني فيها كل الحاجات اللي هو كان مش عايزها من رابرز تانيين. فدلوقتي الجمهور اللي هو مش عارف هو عايز ايه ده، الفنانين المفروض ما يسمعوش كلامه؟ هل المفروض كفنان انت تكون سابق الناس؟ هل انت كفنان شغلتك ان انت تديهم الحاجه اللي هيعوزوها ولا الحاجه اللي هم عايزينها دلوقتي؟ ومين مستعد ياخد الريسك؟ مين مستعد ينزل عمل فني ما ياخدش قوي الضجه اللي يستحقها في ساعتها لكن يتفهم بعدين؟ حاجات قريبه زي الحاسه السابعه او حتى مدرسه المشاغبين كانت على وقتها شيء مش شبه الحاجات التانية اللي بتتقدم، فبالتالي ممكن نقدر نقول انها فشلت ساعتها او ما خدتش النجاح اللي كانت تستحقه ساعتها، لكن بعدين عاشت. فمتهيألي انت كفنان بتختار انت عايز تعمل ايه، بتختار تعمل حاجة تنجح دلوقتي تريليت مع الناس دلوقتي، الناس قادرة تفهمها دلوقتي، ولا عايز تعمل حاجة مختلفة سنة عن اللي بيشوفوه كل يوم وعايزها تعيش شوية عن الحاجات اللي كل يوم بتطلع. وبرضه ده شيء يطمنك جدا للسوق، للجمهور، ان الجمهور ده شيء دايما لما بنيجي نفكر في الجمهور بنفكر فيه على اساس ان هو حد كده واحد او حاجه واحده. الجمهور ده كبير جدا، الجمهور ده قطاعات كبيره جدا من البشر، مش كلهم بيعبروا بنفس الطريقه، مش كلهم بيفكروا بنفس الطريقه، مش كلهم بيحبوا نفس الفن، مش كلهم مستعدين حتى يحبوا نفس الفن، مش كلهم حاجه واحده كده نحطهم في حاجه واحده مع بعض ونقول عليهم جمهور. الجمهور ده متقسم ناس كتير جدا، في ناس عايز تعبر بطريقه اكسبليسيت جدا، عايز تعبر براب متمرد في اسلوب مش دايما يبقى فاميلي فريندلي ومش لكل الناس، وفي جمهور تاني عايز يسمع افكاره بتتقدم في اغاني وعايز يسمع تجاربه العاطفيه وعايز يسمع ان هو مش لوحده في الحياه. ومتهيألي في جمهور تالت هو عايز كل دول لكن ممكن يكون مش قادر يعبر عن هو عايز ايه، وبيحتاج ان الناس اللي حواليه هي اللي تاخد الخطوه ان هي تشهر الحاجات دي وهو يبدأ يحس بالأمان اللي يخليه يتفرج على الحاجات دي من غير ما يحس إن هو بيعمل حاجة محرمة كده أو من غير ما يكرنج. يعني ده كان فيديو غنائي جدا كده، أشوفكم في حاجات تانية قريب، وقولوا لي لو في موضوع انتوا حابين نتكلم عليه الحلقة الجاية ممكن تحطها في الكومنتس. وعايز أقول بقى شير ولايك وسبسكرايب والحاجات اللطيفة دي يعني، بس ما اعرفش ازاي الناس بتبقى مطمنه قوي لفكره ان في ناس بتوصل للجزء ده من الفيديو وهتسمع فكره انها تعمل لايك وسبسكرايب وكده وهتتاثر بكلام الشخص ده اللي هو ان هو يعمل سبسكرايب ولايك والحاجات دي. بس يعني انتوا لو وصلتوا لحد هنا فاعملوا الحاجات دي كلها، ويعني شكرا.